يجلس وسام الحلب على سفح أحد الجبال اللبنانية وهو يحتسي شراب المتة المستورد من أمريكا الجنوبية والذي استحال تقليدا محليا منذ فترة طويلة فمنذ عقود طويلة يدرج سكان الجبال في لبنان على استهلاك هذا المشروب ذي المضاق المائل إلى المرورة والذي يقدم ساخنا بعدما جلبته إلى المنطقة أولى موجات المهاجرين إلى أمريكا اللاتينية أبان القرن التاسع عشر ولسيما إلى الأرجنتين وبوليفيا والأوروغوي غادة حلاوي وهي من سكان مدينة الباروك في جبل لبنان اعتادت على شرب المتة فور استيقاظها صباحا بدل القهوة يوم عم بكرة بس نوعا وانا نشرب المتة من حتى نشرب المتة بريء بريء ونص ومرة نحن نشربها يلقى هذا المشروب رواجا واسعا في أوساط طائفة الموحدين الدروز ولا يمكن تصور زيارات منزلية في جبل لبنان لا تقدم فيها المتة ترجمة نانسي قنقر